لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم من المطبخ الجزائرية جبت لكم طرف تاع الدجاج، la part اللي حبيتوها، le blanc. الاخر انا عندي les cuisses كما راكم تشوفوا، حبيت نحمرهم في ال four، حبيت ندير معاكم هذا الطبق، وراني راح نرافقو بالبطاطا sautée. هذيك بطاطا صغيرة نغلوها ونعاودو نحمروها ونديروها ونرافقوها مع هذا الدجاج. واش نحتاج؟ الدجاج تاعنا بعد ما غسلته ونظفته كامل بالملح والخل كامل. واش ندير؟ عندي اطراف تاع الدجاج كما تشوفوا، ندير الزيت هكذا، ندير الزيت. عندي هنايا العكري، فلفل حلو، عندي زنجبيل وعندي كركم هكذا، هاد les épices. وهذا التابل تاع الفرماج راه كاين، راه موجود عند العشاب، راه كاين دركا، كان شوية قليل mais دركا راه كاين، راهم كامل يجيبوه تاع الفرماج. واللي ما تحصلش عليه دير les herbes de Provence، واللي ما عندهاش les herbes de Provence اعشاب البرية دير ثانيك، دير زعتر. عندك ثلاث طرق ديريهم. عندي هنايا معدنوس مقطع كان عندي في congélateur هكذا معدنوس، وعندي شطبه تاع زعتره وريقه تاع الروند، وعندي فلفل حار غير à peine باش يجينا شوية مسك باش يجينا بنين. وهنايا عندي jus de citron، عصير تاع الليمون هكذا، هذه العلفه. وعندي الثوم en chemise هكذا، عندي ثاني ثوم المجفف، واللي ما عندهاش ثوم المجفف تقدر ترابي فص ولا تاع ثوم، ولا تكتفي بهذا الثوم en chemise كيما درنا هكذا حب. عندي فلفل الكحل هكذا. صدقوني هذا ال poulet يجي هايل، يجي هذا الدجاج يجي ما شاء الله، والبنه تاعو ما شاء الله. عندي la moutarde، ندير مغرف تاع la moutarde هكذا، واللي ما عندهاش تقدر تستغنى عليها. والملح évidemment باش يبن لنا le plat تاعنا هكذا. هذه هي. دوكا واش ندير؟ هذه المكونات، هاد les épices كامل ندخلهم في هذا الدجاج ونخلوه يتمارينا، يريح على الاقل نص ساعة هكذا. ندخل كاع هذوك les ingrédients في اللي قلنا، الزيت، الملح، فلفل الكحل، زنجبيل، كركم، عكري حلو شوية حار، ثوم chemise هكذا، فصوص زعتره، وريقه تاع الروند صغيرة سيدنا موسى هكذا، ريحتو راهي ما شاء الله. والثوم en poudre، ثوم غبرة تقدري تستغناي عليه، ترابيه. هذه دوكا واش ندير؟ نخليه يريح في الفريجيدير، نغلفو ونخليه يريح في الفريجيدير، ومن بعد نكمل الوصفة معكم. هاوليك الدجاج تاعي بعد ما ريح، واش ندير دوكا؟ نحكم un papier cuisson، شوفوا راني شمختو باش يلصق لي مليح في يغطي لي مليح le plateau تاعنا. نحكم papier aluminium، ندير ورق الطهي، ومن بعد نديرو ورق الالومنيوم هكذا، وندخلوه لل four اللي رانا سخنته من قبل. دوكا واش ندير؟ نديه وراح الدجاج تاعنا يطلق الماء تاعو كامل، ومن بعد كي نعرفوا كي نفتحوا عليه نلقاوه طايب، نشوكو فيه موس ولا فرشيطه ولا، الا ما خرجناش الماء عرفوا بلي الدجاج تاعكم راه طايب. واش نديرو؟ نحو هذا الغلاف اللي درناه ونشعلوا له من الفوق ونخلوه يحمر، ومن بعد كيطيب راني نولي معاكم. هذيك البطاطا ديك الصغيرة اللي قلت لكم راح نديروها sautée، راني غسلتها bien مليح مليح من التراب تاعها، غسلتها واحد deux fois ولا trois fois، ودرتها في الماء. واش ندير لها ثانيك؟ ندير لها فصوص تاع الثوم باش نسموها، اختيارية. وعندي ورقة تاع الروند، وعندي شطبه تاع زعتره باش ما طيبناش صامته ولا هكذا، خير نتبلوها. ونديرو الملح باش تجينا بنينه كي نعاودو نحمروها. دوكا واش ندير؟ نروح نديها فوق النار تغلي. نغليها، ما نغليهاش bien، نغليها نص طياب ومن بعد نقشروها ونحمروها في المقله. شوفوا الدجاج تاعي بعد ما خرجته من ال four، شوفوا هذيك la sauce تنشفت لي شوية. واش درت؟ زدت لها شوية فنجان، plutôt زدت لها فنجان تاع ماء سخون، ضفتو لها باش تكثر لي هذ la sauce. وهذا الدجاج شوفوا كيف راه خضر لي ديك التحميره. انا هكذا نحب الدجاج محمر bien bien cuit. وهذا la sauce واش حبيت نديرها؟ كي نحمر هذيك البطاطا sautée نضيف لها شوية معدنوس وشوية ثوم ومن هذا la sauce ثانيك. دوكا واش ندير؟ نجوزو لصحن التقديم ان شاء الله. شوفوا كيف جا بعد ما dressيت le plateau تاعنا، جا ما شاء الله. شوفوا الدجاج كيف جا محمر، وهذيك البطاطا اللي قلنا حمرناها درت لها الثوم ودرت لها المعدنوس. هذا هو ال plat تاعي، ان شاء الله يعجبكم وما تنسوش partage وصحة فطوركم. فيديو اخر ان شاء الله. ميرسي.